السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساك الله بالخير يا خالد، امسي عليك وعلى مشاهدينا اللي يتابعونا في هذه الفقرة اللي عاشوها معانا بصراحة في كأس العالم. هالمرة جبناها في كأس الخليج 25 في البصرة. هالمرة جبنا أكلة لذيذة عراقية ومشهورة، ألا وهو الكباب العراقي اللي مطبوخ على حلة. ابو جاسم، مشاهدينا، خلونا وياكم نشوف ردود افعال زوار كأس الخليج 25 وتحديدا اهل الخليج. شالت مريض دينك مريض، اهلين هلا اهل الخليج، منور بلادي قديم وحلو. يا مرحبا باهل الكويت. الله يحييك، يا مرحبا فيك. شلونك الشيخ؟ الله يسلمك، طيب الله يسلمك. شلون الاجواء الخليجية بصراحة؟ اجواء جميلة جدا، وما ان شاء الله ما في فرق بيننا، يعني الاجواء واحده، بس هني اجمل. الله يعطيك العافيه. زين، جربت الاكل العراقي؟ اي الحمد لله جربت. كامل ولا نص ونص؟ من افضل الاكلات اكل العراقي. بس حلو. زين، انا بجربك، هي احدى الاكلات الكباب العراقي. عبالك اني باكلك كباتشه ولا لا؟ لا لا لا، الكباب يختلف من نكهة لنكهه، صحيح؟ صحيح. امسك الماي. كلمني عن نفسك الله يسلمك. اخوك احمد المطيري من الكويت طال عمرك. والله ونعم، بسم الله. انت عبالك لا، انا اللي اوكلك، ابا عليك. VIP هذا. لا، شنو VIP؟ كلمني عن نفسك بعد. شو اكلمك عن نفسي؟ ايش هواياتك؟ انتم خاف موكلين عشان تشوفونا نعرف نسولف ولا لا؟ هواياتك ولا؟ لا. شو اللي تحب واللي ما تحب من رياضات؟ صراحة. والله صراحة. احب الكوره. يا بعد راسي، هذه عشان الكورة. عطني رايك، هذا كباب عراقي مخصوص مطبوخ على حلة، عطنا من 10. 10 من 10. يا بعد راسي، وانت مليون من 10 من اكلك. ادلعك انا. عطني رايك، 10 من 10 من 10. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أحيي على انت الحين متلذذ بالاكله، يعطيك العافيه. من 10 عطني على طول. 10 من 10. والله يا صفقة يا الله الله الله. فرحان الوطن بيكم، كل الحب نحييكم، هاي الروح نفديكم، هلا. ها هم ايوه، كلمني عن نفسك زين. رقم 1، رقم 1، زدني ثاني. زين. زدني ثاني. هذه اكبر واحده، يقول لك الكبير للكبير. الله يعزك. واحد. ايش الجماعة قاعد يطلعونه؟ اسمع، ها يمديك تتكلم ولا لا؟ الله يعزك، رقم 1. بعد راسي، انا اوكلك ايه. اكرمك الله. ايه، كمل كمل، كلمني عن نفسك بعد، شو اللي تحب واللي ما تحب من انت رياضات؟ والله نتابع مباريات وجيناك بنهائي كاس العالم حضرناه. كان التنظيم عندكم ايش رايك؟ روعه روعه روعه. خلينا ناكلك عشان تنظيم كاس العالم، زين؟ اوريك زين. والله كان تنظيم روعه. يا بعد راسي. للامانه، وعسى الله يبارك فيكم ديرتكم وديارنا يا والعراق ويحفظنا كلنا ويخلينا البعض ان شاء على الله. قلب واحد. واحد، وهذه اخر واحده. بسم الله، يعطيك العافيه. الله يعافيك. شكرا لك، ما قصرت. هلا نورتوا ديرتكم، هلا بالناس الطيبة، هلا هلا. انا باكله. يلا يلا، لا هو حاسب روحه عراقي، قال أنا عراقي. اسمع، okay حبيب، وافقون. انت حاسب من 10 كم تعطي؟ كم تعطي الاكل من 10؟ صريح، عادي عادي عادي. إذا قلت 10 من 10 أكذب عليك، 9 من 10. 9 من 10. الله، أجواء رياضية من الآخر، ما كنا متوقعين ذي الأجواء. ايوه، كمل كمل، ما يصير. نسيت الكلام بصراحة. إيه. بعد شنو بعد؟ من حالات الأكل. ها؟ خلاص. جربت الاكل العراقي؟ ما جربت. باتا والدولمه والكباب العراقي والدنيا. لا ما جربت، هذه أول ساعتين. كل جعل ما حد ياكل غيرك. كل. يعطيك العافية. كم من 10 بسرعه، قول لي. 10. لا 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 لا، لا تغشش لو سمحت، خليك صريح. 1,000,000 على 10. يا سلام، صح. يعطيك العافية.